السلام عليكم اخواتاتي وحبابي والناس كامل اللي راح تتبع فيا. مرحبا بكم معايا في قناتي. نتمنى تشتركوا معايا في هذا القناة. اليوم جبت لكم وصفة لتخفيف السعال ولا بما يسمى الكحة. راكم عارفين كامل انا في وقت تاع لا قريب والكحة، وانا هذه الوصفة نفعتني انا وولادي والزوج تاعي تاني. دوك نقول لكم الطريقة تاعها كيفاش دايرة. عندنا هنا حبة لفت وسكر كلاصي. نحكموا هاد الحبة تاع اللفت، نجروها كيما الحبة تاع البطاطا. شوفوا معايا الطريقة كيفاش غادي نقشرها كامل من هذاك القشور تاعها. هذاك القشور تاعها بيان سور نرموه، ومن بعدها نحكموا الحبة تاع اللفت تاعنا ونخووها من الداخل. هذاك اللب تاعها نقلقوه كامل. شوفوا معايا الطريقة، خووها غاية، خلوها هكا غير شوية كيما نقولوا غير هذاك الفوقاني شوية يبقى شوية رقيق. هاد الوصفة ناجحة 100%، تخفف لكم الكحة، سيرتو الكحة تاع الليل. هذا انا داومتها انا والعائلة تاعي، درناها 3 ايام. كل يوم درنا كل يوم ندير لهم حبة. شوفوا معايا دوك تشوفوا معايا الطريقة كي دايره. شوفوا بعد ما خويتها، نتوما خووها غاية غاية. انا هذه غير وريتكم، انا كان عندي من قبل وحده كنت مخويتها غاية. هنا بحكم الوقت وكاع بغيت غير نوريكم. عمروها كيما راكم تشوفوا معايا سكر كلاصي، وحكموا هذاك اللي خليته هذاك بلعوها كيما ودروك جيبوا بورتمونجي حاجه تتبلع. انا هنا درت هاد البورتمونجي، ما عنديش وحده صغيره بزاف، درت غير هادي معليش. درت هاد الحبه تاع اللفت تاعي في وسط هاد البورتمونجي وبلحت عليها. تخليها نهار كومبلي باش تطلق كاع هذاك الماء تاعها. خليها نهار كومبلي، ديريها كيما اليوم. ولا شوفي ديريها كيما نقولوا حنا اليوم والغدوه عاد باش شربيها. شوفوا معايا انا هذه كانت عندي واجده. شوفي كي طلقت كاع هذاك الماء تاعها، هذه راني مخويتها غايه. شوفوا تبعوا معايا كي راها دايره. شوفوا طلقت واحد الماء داير كي السيرو، هذاك هو تشربوه. انا قلت كيما قلت لكم درتها 3 ايام. قعدت نشرب. شوف ديروا غير قد مغرف كيما السيرو، ديروها كيما السيرو، مغرف كبيره. حتى الاطفال تقدروا ديروها لهم ما يصرالهم والو. هي خواتاتي الوصفه، نتمنى تجربوها والله يشافي جميع المؤمنين ان شاء الله. ما تنسوش تشتركوا معايا في القناه وتفعلوا لي زر الجرس. مع السلامه في وصفه جديده.